Bonjour la famille Languiture, j'espère que vous allez bien. Dans cette vidéo, je vais vous parler particulièrement des figures de style. 3 figures considérablement importantes pour comprendre un texte littéraire, un poème, une pièce théâtrale, etc. N'importe quel produit, soit scientifique, soit littéraire aussi. Donc, on commence par l'hyperbole. Tout simplement, l'hyperbole, il s'agit de dire quelque chose de plus. C'est le fait d'exagérer une idée, une proposition, un mot, etc. On veut mettre l'accent sur quelque chose, on veut frapper l'attention du lecteur ou de l'interlocuteur ou de la personne avec laquelle on parle. Donc par exemple, on peut dire « je meurs de faim ». Mon ami meurt de faim. On dit mort, ou plutôt mon ami meurt de rire. Donc on ne peut pas mourir à cause de rire. Donc il s'agit ici d'exagérer. C'est ça ce qu'on appelle l'hyperbole. Par exemple, un prof qui explique une leçon, par exemple, dans cette situation, il dit je l'ai expliqué 1000 fois. C'est-à-dire il ne l'a pas expliqué 1000 fois, mais c'est juste une forme d'exagération. Il ne l'a pas expliqué 1000 fois, mais c'est juste une forme d'exagération. Donc l'hyperbole هي المبالغه لو فيت ديكزاجيري يعني كتقول شي حاجه وكتزيد فيه بهذه الدرجه يعني بهذا المفهوم كنقولوا حنا بلا غاب دياليكتال يعني كتاكزاجيري يعني كتقول شي حاجه اللي كثر من اللي كتصور مثلا كنقول جو مور دو رير الا لقيتي فراز كوم سا مور دو رير دونك جو مور دو رير يعني كنموت بالضحك دونك هنا عندي ليبربول داكور مثلا تقدر تلقى واحد ليكسبرسيون مثلا جي تروفي une rivière de sang واحد النهر ديال الدماء دونك ما يمكنش تلقى نهر ديال الدماء الا كانت البشريه كامله ماتت وصافي اما راه هنا كاين بزاف ديال الدم ولكن ما يمكنش نلقاو دونك هنا عندنا ليبربول ليكزاجيراسيون هذا هو نهار ديال الامتحان في الاولى باك يعطيوك اون فراز باغ اكزومبل هكا يقولوا لك مثلا il était plongé dans un lac de sang يعني واحد البحيره ديال الدماء دونك هنا شنو غيقول لك يعطيك اختيار مثلا 3 شوا يقول لك واش هنا عندي كومباريزون ميتافور ولا hyperbole دونك غتختار hyperbole هنا عندي نوع من المبالغه سابيل hyperbole on est bien d'accord دونك ندوزو الفيغور دو ستيل الثانيه هي لا غراداسيون ما جايه من الغراد يعني كاين واحد العمليه ديال التراتب كاين واحد العمليه ديال التدريج في الافكار اما هاد لا غراداسيون تكون كرواسونت يعني من بوين من 0 1 3 باغ اكزومبل ولا من 0 موان 1 موان 2 موان 3 يعني يقدر يكون كرواسونت تصاعديه يقدر يكون ديكرواسونت مثلا نقدر نقولوا جو سوي دوبو انا واقف je marche انا كنتمشى troisième étape c'est je cours واقف كنتمشى كنجري هنا عندي لا غراداسيون كرواسونت يعني متطوره تقدر تكون عندي العكس ديكرواسونت هي العكس مثلا غادي نقول je cours je marche je m'arrête كنت كنجري وليت كنتمشى وتوقفت je m'arrête كنتوقف دابا داكور فويي سي سا لا غراداسيون بكل بساطه مثلا نقدر نلقاو في واحد النص ادبي كنلقاو مثلا جو مور انا كنموت جو مور هذا غير مثال جو سوي مور انا ميت ديجا جو سوي اونتيري اللي كيهضر دابا كيقول جو سوي اونتيري يعني انا مدفون يعني سو لا طومب تحت القبر دونك هنا كاين واحد العمليه ديال لا غراداسيون ولكن هنا غراداسيون كرواسونت تصاعديه داكور دونك هذا هي سكون ابيل لا غراداسيون في نهار الامتحان يقدر يعطيوك مثلا فراز بحال هكا لو جوور prend le ballon, le tira et marqua le but. شد الكرة ضربها سجل الهدف. دونك هنا يعطيك اختيار يقول لك شنو عندنا واش hyperbole واش gradation واش personnification. دونك شنو غتقول له؟ غتقول له عندي gradation. دونك هنا شفنا hyperbole شنو بقى لينا؟ l'anaphore سهلة هي لا ريبيتيسيون. كتلقى واحد التكرار ديال واحد الكلمة جينيرالمون كتكون في لو ديبي في البداية ديال لو فير البداية ديال لا فراز. Ok, maintenant غادي نقول il aime la littérature il aime les sciences كيحب القرايه الادب كيحب العلوم دونك il aime انا كتكرر جوج المرات الا لقيتي هنا هاد لافراز عرف بلي راه عندي انافور دونك هادو هما لي فيغور دو ستيل كو فو زوتيزي عندي اوسي دوطخ فيديو اللي كيهضروا على الكومباريزون الميتافور البيرسونيفيكاسيون اكسيتيرا دونك هادو لي فيغور دو ستيل اللي ما كنتش ديجا هضرت عليهم والاخرين كنت هضرت عليهم جوست اون فرونسي ما استعملتش العرب دابا هنا باش نوضح اكثر كاين الناس اللي ما كيفهموش كيقولوا لي راه ما كنفهموش مزيان دونك هذه هي ليبربول
l'anaphore et la gradation. La gradation كاين جوج الانواع ديال لا gradation. دونك هاد الدرس هذا كيتسمى لي فيغور دو ستيل. دائما كيتحط في امتحان جوي، كيتحط في مباريات، حتى في بعض المباريات يعني كتحط هاد لو كور هذا. دونك جو vous souhaite bonne continuation et à bientôt.